في تقنية جديدة اللي هي تقنية التردد الحراري أو الكوبليشن أو الراديو فريكونسي. هذه التقنية بتعالج الشخير بدون جراحة، بدون ألم، بدون تخدير عام، بندي تخدير موضعي. الفكرة إن إحنا بنعمل فحص لممرات الهواء ابتداء من الأنف، ثم البلعوم الأنفي، ثم البلعوم الفمي، ثم البلعوم السفلي. في الثلاث مناطق دول بنعمل منظار ونشوف أي انسدادات، ابتداء من تضخم الغضاريف الأنفية، ابتداء من ترهل سقف الحلق الرخم، تضخم اللهاء، تضخم قاعدة اللسان، حجم اللوزات، في لحميات أو مفيش لحميات، الممر ده كله، وبعدين ننزل في البلعوم السفلي أمام الحنجرة. في كل مرحلة من هذه المراحل بالجهاز التردد الحراري بيشتغل بطريقة معينة وبمسبرز معينة بتدخل تعمل انكماش في الأنسجة دون إنها تفقد وظائفها. يعني مش حرق. كان في الماضي كان الكهرباء أو الليزر كان ينكمش النسيج بس كان ينحرق فيفقد وظيفته. لا، التقنية الجديدة دي بتحافظ على الوظيفة لأن الحرارة بتاعتها لا تتجاوز من 40 درجة إلى 60 درجة. إحنا حرارتنا 37 وبنشرب المشروبات الساخنة بدرجة حرارة 90، ما بيحصلناش حرق في المريء ولا حاجة. فدي تقنية جديدة جدا وسريعة ومضمونة، وتشرفونا أهلا وسهلا، تحت أمركم نعملها في كل أمان وبكل سرعة وبكل دقة إن شاء الله. شكرا لكم.